السلام عليكم، معاكم الأستاذ مصباح أشرف. كل يوم قصة جديدة وحكاية جديدة. حكايتنا النهاردة عن الخليفة علي بن أبي طالب. علي بن أبي طالب هو ابن عم الرسول، وولد في مكة عام 600 ميلاديا، وفي بعض المصادر بتقول إن هو اتولد عام 601 ميلاديا. الخليفة علي بن أبي طالب هو أول من أسلم من الصبي، هو ابن عم الرسول وتربى في بيت الرسول صلى الله عليه وسلم. بعد كده هنخش على الصحبة وجهاد علي بن أبي طالب. علي بن أبي طالب شارك في جميع غزوات الرسول الذي خاضها الرسول ما عدا غزوة تبوك. ليه؟ عايزين نعرف ليه؟ ليه علي بن أبي طالب ما راحش غزوة تبوك بالذات؟ لأن الرسول كان استخلفه على أهل المدينة. يعني إيه استخلفه على أهل المدينة؟ يعني بقى خليفة المسلمين في المدينة أثناء غزوة تبوك، لأن الرسول كان يحارب في غزوة تبوك. بعد كده جه هو مسك